طيب الاستاذ منتصر الزيات، الحمد لله الله سبحانه وتعالى اكرمنا ووفقنا ان احنا نلتقي بيه على غير موعد النهارده بفضل الله سبحانه وتعالى، والحمد لله النهارده يوم الاربعاء، يمكن ربنا يريد كده ان شاء الله يبقى عندنا حديث الاربعاء مع الاستاذ منتصر الزيات، لان عدد الملفات التي لم تفتح اضعاف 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 ما نتخيل. وربما يكون الاستاذ منتصر الزيات في الفتره اللي جايه دي ان شاء الله باذن الله بارائه، وبس ارائه على الشباب وعلى النقابيين وعلى جميع الاجيال، ما يقدم المهنه للامام، ما يجعل هناك بعثا حقيقيا لان تتقدم نقابه المحامين. في نهايه الحلقه يا استاذ منتصر، نتمنى ان سيادتك بس توعدنا ان يبقى في لقاءات جايه ان شاء الله. ان شاء الله انا اوعدك وانا معاك يعني، واهلا وسهلا بك في اي وقت. ربنا يوفقك في الانتخابات اللي انت بتخوضها يعني، وما تيأسش حتى لو يعني ما كانش التوفيق حليفك المره دي. وان كان عندي هاجس ان الجمعيه العموميه دي مش هتكتمل، يعني هيبقى قدامك فرصه اسبوعين. شكرا للاستاذ منتصر الزيات، وانا بعتز طبعا بثقته، وبعتز ان هو استقبلنا وضيفنا وكتر الف خيره. وبنشكر برضو الاستاذ صلاح، هات الكاميرا على صلاح، على الاستاذ صلاح. نشكر الاستاذ صلاح المحرق ان هو شرفنا وجي معانا، والاستاذ عزت جبريل، والمخرج العظيم الاستاذ فخري الهمام اللي بيصورنا دلوقتي. وان شاء الله باذن الله نلتقيكم باذن الله في حلقات جديده. والحمد لله رب العالمين، ربنا وفقنا واكرمنا ان احنا نقدر نقعد مع منتصر الزيات، لعل الشباب يستمعون الى كلمه تغير مسار حياتهم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا.